السلام عليكم شيرش ستوديون، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو رقم 4. عملت 3 فيديو لحد الان، 2 فيديو افيك سي زيكزيرسيس كوريجي كوريسبوندون، الفيديو رقم 3. ودابا الفيديو رقم 4 تنسالي الكور كامل. قررت بانني نسالي الكور الدرس الاول، عاد نعمل لي زيكزيرسيس دابا صافي. دونك بارطاجيو الماكسيموم، خليو دي كومونتير، شجعونا باش نكملوا ان شاء الله. وكنوعدكم الا كانوا دي كوموند دي شير، كنوعدكم ان شاء الله باش نكمل معاكم جيسكو بو، ونخدموا دي زيكزامان ناسيونو، الناس سيونس مات، الناس سيونس فيزيك انترناسيونال، و بوركوا نو ان شاء الله نخدموا دي كونكور في بارتي د فيزيك اللي كان صافي. الوغ اون كومونس غنشوفوا لا بروباغاسيون دو نوند لومينوز. فوالا في الاول ديال هذا الدرس هذا قلنا بان لي زوند هي دو تيب دي زوند. عندنا جوج الانواع ديال لي زوند. كاينه اون اون ميكانيك اللي شفنا لي زيكزامبل لي تيب لي ديفيرون تيب ديال لوند ميكانيك. دابا غنشوفوا لي زوتر تيب دي زوند، هو لي زوند الكترومagnétique. عطينا واحد ليكزامبل كلير ديال لي زوند الكترومagnétique، وقلنا بعدا بان لي زوند الكترومagnétique il nécessite pas un milieu. Les ondes électromagnétiques nécessitent pas un milieu pour un milieu matériel pour se propager. Donc ما كيحتاجوش واحد الوسط شفاف، واحد الوسط مادي، واحد الوسط مادي باش ينتشروا. يمكن لهم ينتشروا في الهواء اللي هو وسط مادي، كما انهم يمكن لهم ينتشروا في الفراغ. اكزاكتومون. دونك المثال ديال اللي عطينا ديال الموجة الكهرومغناطيسية هي الضوء، الموجة الضوئية. الضوء مثلا اللي كيجينا من الشمس يمكن له ينتشر في الفراغ بكل سهولة. يعني قلنا بان لي زوند لومينوز سو سون دي زوند الكترومagnétiques. هنا عندنا في العنوان ديال الباراغراف لا بروباغاسيون دي نوند لومينوز، يعني هنا غنبقاو نهضروا على لي زوند الكترومagnétiques صافي. دابا حنا دخلنا في لي زوند الكترومagnétiques باش تفهموا فين وصلنا بالضبط وصافي. دونك اولا كبيره ناتور اوندولاتوار دو لا لوميير. كنعرفوا هذه معروفه بان لحد الان عندكم بان لا ناتور اوندولاتوار دو لا لوميير. كيفاش غنعرفوا؟ الا جا شي واحد سولك وقال لك علاش الضوء عباره عن موجه، يعني الضوء اللي كيجينا مثلا من الشمس، الضوء اللي كيجينا من البوله اللي كنضوي بها، علاش هو عباره عن موجه؟ كيفاش غتجاوبها؟ تقول له بان موجه، انت كتعرف في الموجه مثلا ديال البحر، هذه هي الموجه اللي كتعرف. يعني كومون on peut expliquer ça, comment on peut expliquer qu'une onde lumineuse a une nature ondulatoire. هاد l'expérience ديال la diffraction هي اللي كتعطينا بان وكتقول لنا بان لا لوميير عندها واحد لا ناتور اوندولاتوار. لا ديفراكسيون اللي كنا شفنا في الدرس السابق، في الفيديو اللي فات، الفيديو رقم 3 ديال لي زوند ميكانيك، قلنا بان عطينا واحد ديفينيسيون ديال لي ديفراكسيون. هذه بالنسبه لي زوند ميكانيك قلنا لا ديفراكسيون اي لو شونجمون دو ديريكسيون دو بروباغاسيون سون شونجمون دو لوندا صافي. هي لا ميم ديفينيسيون بالنسبه لي زوند الكترومagnétiques. علاش؟ الاكسبيريونس الديسان ديالها، عندي واحد السورس لازر كتعطيني واحد اون اوند لومينوز، كتعطيني واحد الموجه ضوئيه عندها واحد فريكونس محدد. وهنايا عندي واحد لا فونت. هاد لا فونت كيفاش عامله؟ فيرتيكال صافي. عندي واحد لا فونت، واحد بلاك فيها واحد لا فونت فيرتيكال. لا ليبيسور ديالها، السمك ديالها هو ا صافي. ما كنشوفش هنا لا لارجور، اتونسيون ليبيسور ديال هاد لا فونت، هاد لا فونت فيرتيكال. كنلاحظ سور ليكرون واحد المشهد هو هذا، كنلاحظ كاين هنايا دي طاش لومينو. هاد لا طاش لومينو ها هي دي طاش لومينو، واحد لا طاش اخرى ها هي هنايا شحال؟ كومبيان 5 طاش
lumineux. وهنايا كاين دي تاش سومبر يعني ما كيبانوش يعني العكس ديال lumineux هما سومبر يعني غير مضيئين صافي. هاد لا طاش اللي هنايا كتسمى لا طاش سونطرال صافي. هادي هي لا طاش سونطرال والطول ديالها كنسميوه ال. دونك لا لارجور ديال هاد لا طاش كنرمزولو ب ال. دونك لوبسيرفاسيون اول حاجه كنا قلنا في الديفراكسيون ديال لي زوند ميكانيك بان لا كونديسيون ديال الديفراكسيون خصها تكون ديك ال la largeur de la fente inférieure ou égale à lambda. Et la condition de diffraction pour la lumière est que A, l'épaisseur de la fente, il compte supérieur à 10 lambda et supérieur ou égal à 10 lambda et inférieur ou égal à 100 lambda. Les autres observations, on observe la formation des taches lumineuses alternées par des taches sombres dont la tache centrale est la plus large. Vous savez, il y a des taches lumineuses ou bien il y a la tache sombre. La direction des taches est perpendiculaire à la direction de la fente. On a la direction de la fente qui fait là verticale qui a une direction ديال هاد les tâches qui sont là horizontales, savez? Les tâches ont des directions horizontales ou verticales. Donc ils sont perpendiculaires. La lumière ne se propage plus en ligne droite au-delà de la fente. Et nous quand on a la fente qui a la propagation, direction de la propagation de l'onde lumineuse, la ligne droite, يعني droite, يعني مستقيمية. الاتجاه ديالو مستقيمي. ولكن une fois كنفوت la fente ما كيبقاش اتجاه مستقيمي كيولي كوم سا كيعطيني من هنايا حتى لهنايا كيبقاو ماشي باش كيعطيوني لي طاش هنا وهنا وهنا. اذا كان باقيين مستقيمين كتعطيني واحد طاش واحد هنايا في الوسط عامله بحال هيدا. مي او كونطرير عندي طاش هنايا في ليكرون كان تقريبا واحد المسافه كبيره من ليكرون. دونك la lumière ne se propage plus en ligne droite au-delà de la fente. يعني il change la direction. وقلنا بأن la diffraction هي le changement de la direction de propagation sans changement de l'onde. L'onde bien sûr ما تشونجاتش ما تبدلتش. donc هذه هي la diffraction. كاينه واحد changement ديال direction. les conclusions نقدروا ناخذوا les conclusions. Le phénomène de diffraction de la lumière met en évidence la nature ondulatoire de la lumière qui se propage dans tous les milieux transparents et même dans le vide. Attention, c'est le vide. Vous savez? Donc, إلا جا شي واحد سولك وقال لك عطيني واحد l'expérience اللي كتأكد la nature ondulatoire ديال la lumière غتقول له هي le phénomène ou la daïra ou l'expérience ديال la diffraction. صافي. و انا كوم رومارك كاينه يمكن تكون ديفراكسيون هنايا وعندي واحد بهاد لا فونس هادي صافي. وعندي يقدر تكون بواحد ترو سيركولير صافي واحد الفتحه دائريه. اذا كانت عندي واحد ترو سيركولير واحد كنضرب واحد ليزر ديفراكسيون الشكل ديال الديفراكسيون غيختلف على الاول. غيعطيني واحد ديفراكسيون كوم سا هي الديفراكسيون. وهاد لا طاش هادي سونطرال ما كتسمى طاش ديغي اكسيتيرا ما هذا ما سي اور بروغرام. المهم حتى لي طاش حتى في لي زيكزيرسيس كيطيحوا غير هاد الحاله هادي ليكسبيريونس الاوليه. هاد ليكسبيريونس ديال ترو سيركولير نادرا ما كتحطش صافي. دونك هادي غير باش تفهموا الاختلاف اللي كاين وصافي. دونك ثانيا صغيره نشوفوا ليتود دو فينومين دو ديفراكسيون. دابا ما نكتفيوش بالملاحظه ديال داكشي اللي شفنا في الاكسبيريونس. نحاولوا اننا نشوفوا نعدوا الايتود ونخرجوا دي غولاسيون اللي يعاونونا صافي. نشوف هنا واحد لوميير مونوكروماتيك. لوميير مونوكروماتيك يعني
فيها يعني عندها واحد الكولور وحده يعني فريكونس واحد لوميير مونوكروماتيك لونغور دون ديالها هو 633 نانو متر كدوز واحد لا فونت عندها ليبيسور ا بوتيت ا اوكي وهنا على l'écran كنلاحظ دي تاش lumineux et des taches sombres صافي وهذه هي لا تاش سنترال لا لارجور ديالها تيتا وتيتا هي لونغل اللي بين ديريكسيون بين هاد الخط هذا الديريكسيون كنكمل الديريكسيون ديال هاد لا لوميير مونوكروماتيك وبين اجي فوالا السومي ديال هاد لا طاش لومينو هاد لا طاش سونطرال عفوا مع لا فونت ديال تيتا الفا اي لونغل ومنساوش ديستونس دي كروند دي هي الديستونس بين ليكرون هنا الشاشه فين كنشوفوا هادشي هنا ليكرون وبين لا فونت صافي الفا اي لونغل اترافير et l'angle alpha est l'angle à travers laquelle on voit la tache centrale. C'est-à-dire qu'on a donc on appelle alpha la largeur angulaire. ركزوا لي على السميات alpha كتسمى la largeur angulaire de tache centrale. Ou θ représente l'écart angulaire exprimé en radian bien sûr. يعني θ هي l'écart angulaire و alpha كنسميوها لا لارجور انغولار. دابا نحاولوا نخرجوا واحد الغولاسيون. On a depuis la figure. غنشوفوا عندي الطونجون دو تيتا. اش كيساوي الطونجون تيتا؟ الطونجون دو تيتا est égal à L طونجون تيتا تيتا. طونجونت هو كنشوف هذا المثلث قائم الزاويه هو فوالا. طونجونت هو ديال الزاويه هو المقابل دونك هي L sur 2 سي L sur 2 على الوتر. الوتر هو هذا دونك هو D دونك L sur 2 sur D دونك تيغال à L sur 2D. واحد لا remarque très importante pour θ très petite on a tangente θ est à peu près égal à θ et sinus de θ à peu près est égal à θ. هذا نشوفوها من بعد خصوصا في الميكانيك. دابا نشوفوا هي طونجون θ تيغال à peu près à θ صافي. كاين واحد العلاقه اخرى الكوس هي نشوفوها في الميكانيك. فوقاش كتكون هاد لابروكسيماسيون ملي كتكون θ انفيريور ستريكتومون à 15 دوغري صافي. حنا غالبا كنخدموا بهاد بدي زونغل هاد θ كيكونوا صغارين بزاف يعني صغارين 15 دوغري يعني كنخدموا بهاد لابروكسيماسيون. دونك طونجون θ تيغال à θ لان θ صغيره بزاف تيغال à L sur 2D دونك θ تيغال à L sur 2D. هذه لا بروميير غولاسيون تري امبورطونس خصها تكون معروفه من دابا الفوق. θ تيغال à L sur 2D ولا خصكم من الاحسن الا بغيتو تحفظوها عرفوا غير ديمارش كيفاش دوزنا لها. واخا تكتب شي حاجه في بغويون دغيا ترسم الشيما وتخرج هاد الرولاسيون سي تري فاسيل. دونك هذه لا رولاسيون نيميرو 1 جو لا دوزيام رولاسيون هي تري تري امبورطونس بواحد لي شوت اكسبيريمونطال. لي شوت اكسبيريمونطال غناخدو نفس ديسبوزيتيف وغناخدو بور دي ديستانس بين l'écran ou la fente 1,5 mètre صافي. وغناخدو pour des épaisseurs ديال ديك لي فونت. ديك لا فونت غنبقى نزيد في ليبيسور ديالها. مره انا من 100 ديال ميكرومتر مره انا من 120 ميكرومتر مره 200 ميكرومتر 250 300 صافي. وغنحسب لا لونغور ديال لا تاش سونطرال en مليمتر وكنقي و 19 مره 5.8 etc. et je calcule θ. Voilà, et je calcule θ. وهنا نحسب بعدا θ en 10 fois moins 3 radians
كيفاش نحسب تيتا؟ عندي بهاد الريلاسيون هادي تيتا تيغال ال سور 2 دي. دي عندي كتبقى لي ال حتى هي عندي هادي 19 هادي 15.8 هادي 6.5. دونك تيتا هنايا نعمل ال هي في الحاله الاوليه شحال هي 19 مقسومه على 2.1.5 وغنحول 19 من مليمتر للمتر وغتعطيني كوم ريزولتا 0.33 10 على بيسونس موان 3. هنايا 10 على بيسونس موان 3 باش كنسالو نحسب لان نورمالمون غتخرج لي 0.000 كنكتب 0.33 10 على بيسونس موان 3 هنا بين قوسين راديون صافي. باش لا ريبريزونطاسيون غرافيك كتجيني ساهله. لا ميم شوز غنكمل هنا انا عمر لي دوني 2.5 2.1 كيخرج 1 sur a. نعمل المقلوب في 10 على بيسونس موان 3 عاوتاني باش يجيني ليشيل كونفونابل بوغ ريبريزونتي لا كورب غرافيك. هنايا ميكرومتر موان 1 هنايا ميكرومتر ميكرومتر 1 sur a تكون ميكرومتر موان 1 صافي. دونك عطيني 10 8.33 5 4 3.33. Donc calculer θ, représenter θ en fonction de 1 sur a. Donc comment on va représenter θ en fonction de 1 sur a? Normalement كنعرف بان كيفاش اول سؤال يعني هنا لي بارامتر عندي θ وعندي 1 sur a. السؤال اللي كيتطرح واش نعمل θ هنا ولا هنا؟ واش نعمل θ في الافاصيل محور الافاصيل عفوا واش نعمل هنايا محور الافاصيل ولا محور الاراتيب؟ هادو سؤال كيتطرح. دونك شنو كتعرفوا نتوما هنا كيكونوا لي زيكس وهنا الصور ديالهم اف دو اكس ولا كنكتبوا ايكغيك. هنا اكس وهنا اف دو اكس كنكتبوا ايكغيك ولا اف دو اكس. دونك هنايا لا فونكسيون كيفاش كنتكتب؟ انايا كنكتب اف دو اكس. هنا عندي شنو اف دو 1 sur a يعني شكون اللي غيجي في الاكس؟ غتجي 1 sur a فوالا. يعني هنايا شنو غتكون 1 sur a وهنا غتكون θ. فوالا الصوره ديالها θ صافي. دونك ملي غنريبريزونطيو لا فيغور غتعطيني لا فيغور هي كالتالي. غتعطيني لا فيغور θ en fonction de 1 sur a. دونك هنا θ في 10 على بويسونس موان 3 راديون 1 2 3 طلعت واحد مربع وهنا 1 زيدت ب 2 4 6 8 10 1 sur a في 10 على بويسونس موان 3 متر موان 1. دونك السؤال الاول calculer représenter ثالث سؤال déterminer le coefficient directeur de la courbe obtenue et déduire. غنشوفو coefficient directeur ديال هاد لا كورب هادي. فوالا عندي coefficient directeur. On a le coefficient directeur K اشنو كيساوي دلتا. دائما هادشي اللي عندك في محور الاراتيب دلتا θ على دلتا 1 sur a صافي. كاين اللي كياخد 2 بوين كيجبر بوين هنايا وبوين هنايا كيعمل ناخدو 2 بوين نديو هاد بوين هادي وبوين اللي في زيرو صافي. دونك هي 5 دلتا θ يعني هي 5 موان 0 على هادي ها هي 8 تقريبا. غناخدو هادي بالضبط 8 ناقص هادي 5 ناقص 0 هادي تجي 8 ناقص حتى هي 0. دونك هي 5 sur 8 اللي غتخرج ابوبري تيغال 5 سي 5.8. هاد 5 راه مننساش خصني نزيد 5 لان عندي 10 على بويسونس موان 3 دي 5 10 على بويسونس موان 3 sur 8 في 10 على بويسونس موان 3. دونك 10 على بويسونس 3 ما غتمشي غتبقى لي كوم ريزولتا 0.633 10 على بويسونس موان 6 صافي. هنا كنجي الوحده خصك ضروري تكتب الوحده باش عندي تيتا بالراديون
وهادي عندك متر موان 1. دونك راديون فوا متر، يعني داك متر موان 1 هي راديون سور متر موان 1. داك متر موان 1 كطلع ديك راديون فوا متر اكزاكتومون. دونك نورمالمون ديك راديون يعني فوا متر، بما ان الراديون ما كتدخلش يعني ما كنعتبروهاش في الديمونسيون في الوحدات. دونك هاد الراديون بحال اللي ما كايناش، يعني في الديمونسيون كاع ما في الزوايا ما كيدخلوش الديمونسيون، عندي غير الطول والكتله وهادو اللي كيدخلوا في الديمونسيون اكسيتيرا. دونك هنايا الراديون ما داخلاش في الديمونسيون، دونك هاد الراديون ما نكتبوهاش. دونك تعطيني هي 0.633 10 بويسونس موان 6 متر. هي 633 10 بويسونس موان 9 متر. هي 633 نانو متر. هادي ياك ك تيغال 633 نانو متر. وهادي كتخرج لنا هي لا لونغور دوند ديال ديك لونت ديال ديك لا لوميير اللي ضربت في الاول. يعني هاد لا لوميير اللي ضربت في الاول يعني في الديبار شحال كانت لا لونغور دوند ديالها؟ هي 633 نانومتر صافي. يعني كانت عندي في الاول، في الاخر ملي عملت الحساب خرجت لي هادكا هي 633 نانومتر. دونك هذه هي لوندا. دونك شنو هنا كنجي كنكتب دائما باش غنكتب شي علاقه، باش كيكون عندي شي حاجه اون فونكسيون شي حاجه، يعني هذه داله خطيه خرجت هاد كوفيسيون ديريكتور. دونك تيتا اش كتساوي؟ كتساوي ديك تيتا، يعني هادشي اللي هنا هو تيتا كتساوي ديك كوفيسيون ديريكتور فوا هادشي اللي هو 1 سور ا دائما. دونك تيتا تيغال ا ك شناهي؟ سي لوندا 1 سور ا. دونك سي لوندا سور ا. هذه هي لا دوزيام غولاسيون، هذه هي العلاقه الثانيه اللي مهمه بزاف بزاف بزاف. دونك في الاخر يعني في النهايه ديال الدرس ديال في هاد بارتي ديال الديفراكسيون كنحصل في الاخر على جوج العلاقات مهمين. لا بروميير ريلاسيون اللي كنا شفنا هي تيتا تيغال ا ال سور جوج دو دي ياك. لا دوزيام ريلاسيون هي تيتا تيغال ا لوندا سور ا. فوالا. دونك تيتا وهادي تيتا غنعمل 1 هادي 1 وهادي 2. 1 égale à 2 équivalent à dire que L sur 2D est égal à lambda sur A. هادي واحد العلاقة مهمة الثالثة صافي، كتجمع لي بين L لامدا A و T اللي بغيت. مثلا بغيت نخرج L يعني هي لا لونغور ديال لاتا سونترال هي لامدا 2 هنا فوا دي سور ا اكزاكتومون. صافي هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. ما تنساوش تبارطاجيو ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.